يا صباح الفل والامل والتفاؤل، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله معانا بقى يوم جديد كده. من اول اليوم يعني هاخدكم روتين كده ان شاء الله من بداية اليوم. ده كده كانت تقريبا الساعة 6:15 الصبح او 6:30. يعني كنا لسه بدري كده. تمام. صليت الفجر واستنيت على ما النهار طلع شوية، وبعد كده نزلت بقى اشوف حالي. واول مرة طبعا اصور لكم روتين المواشي كده. فلو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في لايك وشير وسبسكرايب لقناتي على اليوتيوب، وتقولوا لي بقى رأيكم في الفيديو النهاردة. رأيكم يهمني طبعا. ولو مش عاجبكم النوعية دي من الروتين، يعني من الروتينات بتاعتي، تقدروا تقولوا لي في الكومنتات. تمام. اول حاجة بقى هنا طلعت المواشي بتاعتي ورمت لها الاكل، وبعد كده قعدت احلب البقرة زي ما انتم شايفين كده. هحلبها بقى وهخلص وهنشوف هنعمل ايه تاني. زي ما قلت لكم، لو عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب لقناتي على اليوتيوب، وابدأي يومك كده بذكر الله والصلاة على الرسول. هتلاقي اليوم معاكي بسم الله ما شاء الله في تفاؤل وفي حب وفي رضا وفي رزق ان شاء الله. تمام. المهم بقى دلوقتي حلبت كده البقرة زي ما انتم شايفين. هشيلها بقى يعني هاخد اللبن دوت اوديه للفواريكة وكده. وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. هنروح بقى على البط بتاعنا هو كمان كده. انا مربيه البط ده كبير، بدبح منه، دبحت معاكم كتير على القناه، يعني انتوا شفتوه في فيديوهات كتيره. فطبعا اما بيقرب ان هو يخلص عندي كده ذبيح، بجيب تربية تانية، يعني بجيب تربية بط تانية زي اللي انتوا شايفينها دي. تقوم ايه تلحقها، يعني تيجي بعدها، فاهمني؟ ولكن التربية دي ان شاء الله يعني هتبقى على رمضان بأمر الله. طبعا هصور لكم كل حاجة وانتوا معايا يوم بيوم. ولو عجبكم الروتينات دي اكتبوا لي تحت الفيديو ان انا اعمل لكم منها يعني. تمام. هنا بقى بصوا، انا البوكسه دي عينين اتنين، عين فوق كده وعين تحت، يعني بيتين اتنين، بيت فوق وبيت تحت. هنزل البط ده تحت كده، بس هفرش له الاول فرشه رماد او تبن على حسب ما انتي بتعملي. لو انتي بتربي زي كده فهشيله بقى انزله تحت، علشان هنضف العين اللي فوق دي كويس جدا، وهطهرها كويس جدا. علشان كنت جايبه فراخ بيضه عندي في الشقة فوق، جايباها عمر يوم، ودلوقتي هي عمرها اسبوع. فمش هينفع بقى ان انا، لاني كنت عاملاها محضناها في كرتونة عندي فوق في الشقة يعني، علشان الجو ساقعة وكده. فمش هينفع بقى الفرخ كل يوم بيكبر ما شاء الله، فلازم يكون عنده يعني مكان واسع زي ده كده. فهنزل بقى البط زي ما انتم شايفين كده في العين اللي تحت دي، وهنضفها كويس جدا، علشان هننزل الكتاكيت بتاعتنا فيها. هي مش كتاكيت، هي عمر 8 ايام، هتشوفوها دلوقتي يعني. تمام. فهنزلها بقى وهحط لها لمبه وهفرش لها كويس جدا. يعني البط عندي مش مشكله افرش له رماد زي ما انتم شايفين، افرش له تبن. المهم ايه، نضفت بقى البوكس قوي قوي اللي هي فوق دي، وبعد كده فرشتها تبن زي ما انتم شايفين، علشان انزل الكتاكيت بتاعتي الجميله دي كده عندي عمر 7 ايام او 8 ايام. بحضنها عندي في الشقه فوق وفي كرتونه وكده، وبعد كده بنزلها بقى في البوكسه كده اللي انتوا شايفينها دي. احط لها لمبه واحط لها الاكل بتاعها والميه. وبرضه هبقى اصورها لكم مراحل ان هي بتكبر يعني معايا، عمر 15، عمر 20، عمر 30 يوم كده. وهندبحهم مع بعض ان شاء الله يعني. وهنشوف هنعمل ايه. هنا بقى نزلنا عند البط زي ما قلت لكم، بفرش له اي حاجه تحتيه، مش شرط يعني. عايز بقى يتحط له اكل وميه هنحط له برده. طيب انا هنا ليه مش حاطه سقايه؟ السقايات العاديه اللي انتوا عارفينها، يعني البط عموما ما بيحبش السقايات، ما بيعرفش يشرب منها، فاهميني؟ فبحط له العلبه اللي انتوا شايفينها دي، وفي قلبها حجر كده، بحيث ان هو لما يجي يشرب زي ما انتوا شايفين ما يوقفش على حرفها تقوم تقع. تمام. فبصوا البط بيحب يشرب كده ليه؟ لانه منقاره بيبقى طويل عن الفراخ، فما بيعرفش يشرب من السقايات دي، لازما حاجه زي دي. تمام. خلاص بقى هنا حطيت الاكل للكتاكيت بتاعتنا او للفراخ بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده. دول 20 فرخ، 20 فرخ، عمر 7 ايام او 8 ايام. وهقول لكم برضو بحط خلطات ايه ان هي تخلي ما شاء الله يعني الفرخ معاكي عمر 30 يوم تقدري ان انتي تدبحيه، ويبقى وزنه ما شاء الله 2 كيلو، يعني يبقى وزنه حلو يعني. تمام. وهقول لك برضو خلطات للبط الكبير وللصغير. بس اهم حاجه لو عجبكم الروتينات دي اكتبوا لي تحت الفيديو. هنا بقى كنت دخلت البط الكبير تاني مكانه، وحطيت له بقى الاكل بتاعه، ذره وميه وكده. وخلاص بقى هنروح هنشوف هنعمل ايه. خلصت بقى خلصت المواشي بتاعتي وخلصت طيوري وحاجتي. دخلت بقى على بيت حماتي كده، روقته ونضفته كويس كده. وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. اليوم معانا طويل
و يعني شغل، عايزه اقول لكم بصحى من النوم كده من بعد الفجر على طول، ما بقعدش لحد يعني بعد العشاء، فاهميني؟ يعني انا ما كنتش متعوده اصور لكم الروتينات دي. فزي ما قلت لكم انا بيبقى يومي تحت عند حماتي ويوم فوق في شقتي. فاليوم اللي فوق في شقتي بصور زي ما انتوا بتشوفوا عزومه، وصفه، اكله كده. انما اليوم اللي عند حماتي ما كنتش بعرف ان انا اصور فيه. فقالت لي وتوقفي التصوير ليه يا بنتي، فصوري يعني حالك وكده، ولو عجب الناس ماشي، ما عجبهمش خلاص، فاهميني؟ علشان يعني اقدر ان انا انزل لكم كل يوم فيديو، يعني دي وجهة نظري. تمام؟ فقولوا لي ايه رأيكم، ولو حابين ان انا اصور تحت عند حماتي كده اكتبوا لي برضو في الكومنتات يعني. خلاص، نضفت بقى البيت كويس قوي كده. البيت بقى عايزه اقول لكم هو ما بنبطلش تنظيف طول النهار. ليه؟ لان ما شاء الله في اطفال كتير، احنا 3 سلايف وكده، وكل واحده بسم الله ما شاء الله معاها يجي 4 ولا 5. فاللهم زد وبارك يعني، ويخليهم يا رب ويطول في عمرهم. البيت يعني في ايه زي ما بيقولوا بالبلدي كده هرس، الولاد طالعه ونازله وكده، واحنا السلايف وكده، فكل شويه تنظيف يعني، فاهمني؟ فالتنظيفه اللي انتوا شفتوها دي ما بنقعدش عليها طول النهار خالص. هنا بقى كنا رحنا الغيط، الارض يعني نحش برسيم، كان جوزي حشه للمواشي، فانا رحت بقى ايه علشان اجيبه من وراه يعني. وكنت واخده الكتكوته بتاعتي دي، ومحدش يقول لي طفله زي دي واخداها البرسيم كده ليه. هقول لكم دي الطفله اللي انتوا شايفينها دي 3 4 سنين، وهي اللي هتيجي تاخد اكل المواشي يعني. احنا عندنا في الفلاحين كده البنات يعني بسم الله ما شاء الله، تلاقي البنوته في اولى ابتدائي ولا تانية ابتدائي وما شاء الله بتعمل كل حاجه، بتغسل مواعين، بتجهز، تحاول يعني تجهز اكل فطار كده، تعمل كوبايه شاي كده يعني، فاهمني؟ فعشان كده بنات الفلاحين بيكبروا بسرعه، يقوموا يتجوزوا سنهم صغير، دي حاجه معروفه يعني انتوا عارفين. فكنت بقى جايباها معايا هنا، مقعداها على شويه البرسيم اللي انتوا شايفينها دول، على محمل اللي انتوا شايفينه دوت في العربيه يعني وكده. فكانت قاعده مبسوطه جدا بالشمس وبالخضره عايزه اقول لكم يعني قاعده كده فرحانه، بدل ما تقعد في البيت محبوسه او كده يعني. تمام؟ هي شافتني طالعه بالعربيه بصراحه يعني شورت عليا كده، فحماتي قالت لي ايه خديها معاكي يعني. خلاص. فهنشيل بقى زي ما انتوا شايفين كده البرسيم ده كله، نحطه في العربيه، هوديه للمواشي زي ما قلت لكم، وهنشوف يومنا هيكمل ازاي. عايزه اقول لكم انا النهارده حرفيا كده اتهد حيلي، اقسم بالله. اليوم اللي بنبقى فيه تحت مع حماتي وكده يعني بيبقى ايه، كله شغل شغل، فاهميني يعني؟ انتوا هتشوفوا كل حاجه بنفسكم يعني. كان جوزي هنا بقى جه يساعدني يعني، يحمل معايا البرسيم وكده، فهنحمله في العربيه اللي انتوا شايفينها دي كلها، وهنروح كده على الكروم بنشوف. كنت متردده النهارده يعني، هو كان عايز محشي وانا ما كنتش هلحق. ليه؟ لان على ما نضفت كده للطيور زي ما انتوا شفتوا، وخلصت المصلحه اللي ورايا يعني في البيت وكده، فما كنتش هلحق خالص يعني. احنا دلوقتي كده كنا بعد الظهر، فعشان تاخدي كرنب بقى وتروحي تحشي وكده مش هتلحقي، فاهميني؟ فهنشوف دلوقتي عملت غدا ايه. عملت غدا سريع جدا طبعا وسهل جدا، ومتعودين على عمايله يعني، هتشوفوه معايا دلوقتي. بصوا بنتي هنا كانت قاعده على شويه البرسيم دول، بعد اذنك بقى علشان كده ناخدهم. بصي، المهم بقى كنا خلاص ماشيين، شايفين شكلها وهي راكبه العربيه، بصوا فرحانه ان هي ان هي راكبه العربيه يعني، والعربيه ماشيه بيها. بصوا فخلاص بقى مروحين، هنحاول بقى زي ما قلت لكم على الكروم بنشوف هنعمل ايه. خلاص بقى هنا ده الكرومب اهوت اللي في الارض اللي هي جنب البرسيم. كنت بشاور عقلي والله يا جماعه اخد كرومب ما اخدش، المهم ما خدتش في الاخر يعني. خدت واحده بس، كانت واحده حبيبتي قايله لي عليها يعني وكده، فخدتها لها البيت معايا. جنب الكرنب بقى زي ما انتم شايفين كده بطاطس. البطاطس دي زارعينها النهارده بقالها 75 يوم، يعني شهرين و15 يوم، وهي بتتقلع على 120 يوم. تمام؟ بصوا، بقول لجوزي هنا تعالى كده اما نوريهم شكلها ازاي يعني. بصوا هي كده صغيره، لان البطاطس دي بتاعت الشيبسي اللي هي الطويله دي السبونطه. فهي بصوا اهي يعني. كان بيقول لي بالراحه عشان ما تخلعهاش من الجدر يعني. فردم عليها تاني بقى، وان شاء الله لما نيجي نقلعها هصورها لكم بامر الله. وجنبها بقى زرعه توم كده زي اللي انتوا شايفينه ده كده، التوم
فاضله شهرين ويتقلع، لانه هو بيقعد 6 شهور في الارض يعني. فهخلع لكم واحده منه دلوقتي كده. عايزه اقولك بقى دي كده لما تخلعيها تعمليها هتخرطيها على المحشي، على الكبده، تبقى حاجه كده يعني، حاجه فريش هي، بس مدياكي طعم رهيب يعني. واللي جنب التوم ده جزر كده بس مش بتاعنا، فما رحتش ناحيته يعني. ده بقى التوم والبطاطس والكرنب اللي زارعينه في ارضنا، وطبعا البرسيم اللي احنا حشيناه المواشي ده. فعايزه اقول لك الحمد لله ولله الحمد، يعني بيت الفلاحين دايما عمران بالخير. ودايما بصي لما تحبي تعملي اكله ما بتغلبيش، بتنزلي تدوري في الارض بتاعتك فيها ايه وتجيبي وتعملي. يعني يوم ما هتغلبي خالص شويه بطاطس زي اللي انت شفتيهم دول هتجيبيهم وهتحمريهم، هتسلقيهم، هتعمليهم في الفرن صينيه، فاهميني، جنب لقمه عيش وكده، وخلاص. هتقضي يومك يعني، مش شرط. خلاص هنا بقى كنت بقول لرنا بنتي قولوا لهم باي بقى، احنا هنمشي. بصوا هتعمل لكم باي دلوقتي. محدش يقول لي يا جماعه دي نونه قوي ان هي تقعد على العربيه، هي متعوده على كده. بصوا بتقول لكم باي اهي. باي. يلا بقى تعالوا نروح نشوف هنعمل ايه. خلاص بقى هنا روحنا. بنفضي بقى الكرنبايه اللي قلت لكم هجيبها هي، بس ما كانتش ليا، كانت لواحده يعني. هفضي بقى البرسيم اللي انتوا شايفينه ده كده، هفضيه على الارض. خلاص. فكان جوزي رايح يفضيه، قلت له عنك انت بقى يا ابو العيال، خليني انا ايه، سيب لي انا الطلعه دي، خد صورني انت. قال لي ماشي. المهم بقى بص، شايفين الشمال ده؟ بصوا هشيله وهوديه. حيرت نفسك ليه؟ هفرش له حاجه يعني، هفرش تحت البرسيم حاجه علشان لما تيجي تشيليه ترميلي المواشي يعني، ما يبقاش في عفش او كده يعني، فاهمني. فهنزل بقى البرسيم ده كله على الحصيره دي كده، وهرمي للمواشي شويه، وهنخش نشوف معانا غدا ايه. وطبعا بقى ايه كده يعني، تقريبا الروتين اللي هو عند المواشي خلص وعند الطيور وكده. فهطلع بقى اغير هدومي دي كده، ويعني واخد دش وكده، وبعد كده ايه هننزل نشوف هنعمل غدا ايه يعني. لان طبعا لما بيبقى فيه شغلة في الارض يعني او كده، طبعا ما بكملش بقية الهدوم اليوم يعني، فبحاول اغيرها، لان طبعا بتبقى بقى ايه يعني ريحتها غيرت وكده. فما ينفعش ان انا اعمل اكل بيها وكده يعني، فاهمني. وايدي طبعا بغسلها وبعقمها كويس جدا وبنضفها، عشان ما حدش بس يقول لي يعني يقول لي حاجات مش كويسة يعني، من الاخر. خلاص. المهم بقى هنزل البرسيم ده كله كده، وهفضي العربية دي علشان طبعا لو حد عايز ياخدها يعني يجيب برسيم هو كمان او كده. فهفضيه كله على الارض كده زي ما انتم شايفين، وبعد كده هنخش نشوف نعمل ايه. صلي بقى على النبي كده في قلبك، واذكري الله واستغفري. وعايزه اقول لك ربنا سبحانه وتعالى قريب جدا من عباده. اتمني اللي انت عايزاه من ربنا سبحانه وتعالى، واستغفري وصلي كتير، وصلي على الرسول. وان شاء الله ربنا يحقق لك اللي نفسك فيه. وقولي يا رب انا نفسي في كذا حققهولي. مش عيب ولا حرام والله، وربنا قريب من عباده قوي يعني. انا لما بقعد مع نفسي كده، بصوا في حته الشمس اللي ورا دي كده، اما بقعد كده مع نفسي اقول يا رب نفسي في كذا ونفسي في كذا، حققهولي، فاهمني. فربنا قريب من عباده، والحمد لله الحمد لله يعني. خليكي صادقه معاه، وخليكي دايما تستغفريه كده وتذكريه كل شوية لا إله إلا الله. وتصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله ربنا يفرج همك وبصي يرزقك ويطعمك خير إن شاء الله يعني. هنا بقى كنت دخلت عمالة بقى محتارة أنا وحماتي، أقول لها أعمل أكل إيه؟ يما تقولي اللي تعمليه يا بنتي. طب يا ستي قولي أعمل أكل إيه. ما بتقولش بصراحة يعني، بتقولي اعملي اللي انتي عايزاه بصراحة. فدخلت بقى جبت شوية دقيق كده وعجنتهم. طبعا عجنت معاكم الفطير المشلتت كتير جدا، عبارة عن مية وملح وسكر ودقيق بس، ما بتحطيش ازين من كده، فما بياخدش خميره. فاللي هو قلت ايه حاجه سريعه وهتيجي بسرعه، وفعلا كان سريع جدا وجه معايا بسرعه. هنا بقى لما انا ما كيلتش الدقيق يعني، ما عملتش كام كيلو كده، فحطيت شويه دقيق بالبركه كده. جم معايا قطعتين العجين اللي انتوا شايفينهم دول. هعمل قطعه بالطريقه اللي انا كنت عاملاها معاكم من يومين على القناه عندي فوق في الشقه اهي، اللي هي بتتلف رول دي. سهلة جدا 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 جدا، بتوفر عليكي وقت ومجهود وسمنة وتعب وكل حاجة. وهعمل الطريقة التقليدية التانية خالص اللي انا برضو عملتها معاكم على القناة قبل كده كم مرة، والطريقة بقى الأصلية اللي هي ايه فلاحي أصلي زي ما بيقولوا يعني. تمام. المهم بقى هجيب الرول بتاعي ده اقسمه على اتنين، التلت والتلتين كده، علشان عندي صاج صغير وصاج كبير. فتمام. وبحط شعرة الدقيق اللي انتوا شفتوها، شوية الدقيق اللي تحت الفطيرة دي، ليه؟ عشان لما تيجي تعمليها رول ما تلزقش منك في الصينية او الرخامة او الحاجة اللي انت هتعملي عليها. تمام.
هنا بقى بصوا هسيبهم يرفعوا على ما اقطع حته العجين اللي جنب دي، يعني حته العجين اللي جنب دي هقطعها بقى ايه فطيره. ف فهقطعها اهي زي ما انتوا بصوا اهي. هي الكاميرا عشان بعيد مصغره حجم العجينه، انما هي بسم الله ما شاء الله كبيره يعني. فهقطعها 3 قطع، تقدري تقطعي الفطيره دي 20 قطعه على حسب ما انتي عايزه. عماله اختصر في الفيديو علشان عملت معاكم الكلام ده قبل كده، فمش عايزاكم تزهقوا يعني، ومش عايزه اطول عليكم. هنا بقى قطعتهم وغطيت عليهم بالطبق اللي ورايا ده، البامبا اللي انتوا شايفينه ده على اللوح كده، وسبتهم يرفعوا. وجبت بقى اللي انا قطعتهم رول كده، هبططهم كويس جدا وهفردهم. بصوا والله العظيم يا جماعة سهل جدا جدا جدا، جربي الطريقة دي وهتعتمدي عليها في الفطير المشلتت. بيطلع مورق، بيطلع طري، بيطلع ما شاء الله. مش بصوا مش سمين قوي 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 ولا اشلان قوي قوي قوي، تمام، بيطلع ممتاز يعني. جربوا الطريقة دي كده وان شاء الله هتعجبكم. هي عموما الطريقة عندي على القناة برضو، كنت عاملاها في شقتي فوق على الرخامة، وطريقة سهلة خالص يعني. بصوا كانت بنت سيلفي هنا واقفة معجبة بنفسها قدام الكاميرا يعني. فهتلاقوا بقى البيت فيه عيال وكده، بصوا امها شالتها. هتلاقوا البيت فيه عيال وكده، فما تستغربوش يعني. عشان اقعد اقصقص بقى العيال اللي بتطلع معايا في الفيديو دي، يبقى الفيديو مش هيبقى فيه حاجة يعني خلاص. فخلاص بقى هنا فردتها تاني ولميتها كرة زي ما انتوا شايفين كده، وهعمل دي بنفس الطريقة تمام. عملت بقى الاتنين كده، ركنتهم جنبي. تسيبيه يرتاح شويه لان احنا في الشتاء طبعا والجو ساقع. بس عايزه اقولك العجينه بسم الله ما شاء الله بتجري تحت ايدي كده علشان مخدومه صح تمام. دي بقى القطع اللي انا عملتها 3، هعملهم برضو فطيره بس فطيره كبيره بقى. القطعتين الاتنين ورايا في الصاج تحت ال حد يقول معايا تحت الصحن اللي انتوا شايفينه ده يا جماعه. فزي ما قلت لكم هعملها بالطريقه التقليديه خالص العاديه، اللي هي طريقه الفطير المشلتت الفلاحي يعني. بفرد كده رقات زي ما انتوا شايفين، وبعد كده بحط سمنه. خلاص. بصوا كله وانا قاعده كده مكاني، ولا قمت ولا لفيت ولا بص ولا تعبت الحمد لله يعني، ما خدش مني مجهود خالص يعني. خلاص. هقفل بقى كويس جدا كده وهشيلها اركنها اهي. وهعمل التانية بنفس الطريقة، القطعة التانية والقطعة التالتة، وتبقى كده بقت معايا فطيرة مشلتتة زي الفل خلاص. بس مش عايزة اطول عليكم الفيديو يعني. هفرد دي هي كمان، وهحط اللي انا فردتها اللي انا ركنتها الاولانية كده في وسطها، وبعد في النص يعني اهي بصوا. وبعد كده هقفل عليها، وطبعا ما بين كل رقات واختها بنحط سمنه زي اللي انتوا شايفينها. تقدري طبعا تحطي قشطه صافي اللي هي الكريمه اللباني، تقدري تحطي زبده فرن، تقدري تحطي سمنه بلدي صافي، ولكن انا هنا بعمله بالسمنه الفرن وبالقشطه تمام. بيبقى طعم القشطه فيه طري كده وحلو ولذيذ، والسمنه لابد منها يعني. فما بحبش ان انا اعمله بسمنه بلدي صافي عشان بيبقى تقيل تمام. اهي خلاص دي كانت تقريبا القطعه الثالثه معايا. هقفل بقى على الفطيره بتاعتي كويس جدا، وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه تاني. ما تنسيش تحطي بقى لايك للفيديو، لان بصراحه تعبت جدا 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 في الفيديو ده. هنا بقى كانوا ال3 فطاير معايا همت. عايزه اقول لك اما بتعملي يعني ال3 فطاير دول كانوا طالعين نتيجه واحده بصراحه، ولكن بيرجع بقى في ايه؟ بيرجع في ان انتي ارتحتي في فرد الفطير خلاص. قطعت بططتهم بقى ال3 كده. بعد ما رفعوا هجيب بقى القشطه احطها كده على الوش. وزي ما قلت لكم ما تركزوش في العيال علشان العيال كتير يعني. هحط قشطه على الوش زي ما انتم شايفين كده. تقدري تحطي سمنه وتقدري ما تحطيش حاجه خالص، بس انا بحب احط القشطه دي بتطري وش الفطيره كده، وبتخلي ريحتها بسم الله ما شاء الله عليها يعني ايه مفحفحه زي ما بيقولوا كده. تمام. هنا بقى كنت دخلت اول فطيره الفرن تتخبز زي ما انتم شايفين كده. بسم الله ما شاء الله على ما طلعتها ما لقيتهاش يعني. انا هوريكم كل حاجه دلوقتي بصوا اهي. إيه، فهدخل الفطيره دي التانية دي، مش عارفه انا عملت ليه كده مره واحده. المهم ايه، هدخل الفطيرتين دول لقيت الفرن مش هياخدهم يعني، فطلعت واحده وهسوي واحده. بصوا بقى انا طلعت الفطيره هنا. العيال بقى واقفين ورا الكاميرا كده وسلايفي هات الفطيره اقول لهم لا، هات الفطيره اقول لهم لا، هنقتحم الفيديو اقول لهم برضو مش هتضايقوا. وفي الاخر خدوها تمام. دي الفطيره التانية، والفطيره التالتة في الفرن، والفطيره الاولانيه خالص انا لله وانا اليه راجعون. كانت اتاكلت. بصوا بصوا بوريكم دي بواقي منها يعني.
فانتوا بقى مش تايهين زي ما قلت لكم قبل كده، احنا بيت عيله وكده، فلما باجي اخبز حاجه زي دي اللي بطلعه من الفرن مش بلاقيه ورايا. بصوا بسم الله ما شاء الله مورق وحلو ازاي. دي كانت بواقي الفطيره الاولانيه يا جماعه، بوريكم يعني. بصوا ما شاء الله زي الفل يعني. وهنا دي الفطيره التانية. وهنا الفطيره التالتة بقى في الفرن اهي زي ما انتم شايفين. خلاص. وبس خلاص يعني، ده كان فيديو النهاردة، اتمنى يا رب يكون عجبكم، ولو عجبكم ما تنسونوش في لايك وشير وسبسكرايب لقناتي على اليوتيوب. وبشكركم على دعمكم ليا المستمر، واي حد دخل القناة على راسي من فوق. خلاص دي كانت اخر فطيرة معايا، والفطير بسم الله ما شاء الله كان طالع زي الفل. كان روتين النهاردة كده زي ما انتم شفتوا. لو عجبكم بقى اكتبولي في الكومنتات، ودعوة حلوة منكم، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.